عمو والله انتم اكثر مني. والله انتم اكثر، احنا نعترف. هاي فوق 17 هسه بالدوره. والله اكثر من عندنا نعترف. هذا يسلمون والله سيقتلون ناسهم. ويا والله احنا مو داعش، والله مو داعش. يا يمه. سلم عليهم. سلم عليهم. باعكم سيارة. جيش ابن الشعب فرقه 17.